ناس البواطة عاودنا ولينا، واليوم موضوعنا يروح في دراسة اجتماعية. بعد المهزلة الانتخابية اللي جزنا عليها 12/12/2019 وتم تنصيب شخصا على عنوان رئيس جمهورية غير موجودة، ظهروا ناس كيقول لك الحراك مات، ما بقاش عنده معنى. حتى ماني اللي في عمرها 80 سنه قادر ولات تقول لك الحراك بالك على روحك ما عنده حتى معنى. كيف الناس كامل تعطي قراءه للحراك على المعيار السياسي كلكو بار ان نون با تور، يقول لك الحراك على الناحيه السياسيه ولا ما يقدمش، لكن الحراك على الناحيه الاجتماعيه عنده معنى اكبر واعمق عن ذلك. باش نديروا هذه القراءه حنستعملوا كتاب تاع مالك بن نبي، كاتب جزائري، اللي يسموه نيسونس دين سوسيتي، ولادة مجتمع، ظهور مجتمع. فالقراءة تاعنا باللي الحراك هو حقيقة في اللحظة اللي رانا عايشينها وعلى الزمن الطويل هي ظهور مجتمع. تبعوا معنا. اولا قاعده منهجيه كمقدمه، مالك بن نبي ينطلق بالنظره، يقول لك باللي كاين نوعين من المجتمعات، مجتمع تاريخي ومجتمع بديئي. مش يهمنا في هذا الكتاب وحسب القراءه راح نديروها على الجزائر هو المجتمع التاريخي. المجتمع التاريخي هيكل نفسه في الوضعيه الجغرافيه اللي يكون باستعمال وسائل كاينه موجوده موفره عنده ولا وسائل جديده. يعطي المثال تاع لا ريفولوسيون نيوليتيك وين جاز الانسان من لا فيجيتاسيون شاسور كويور الى انسان مستقر يزرع الارض وعنده مواشي. ويعطي مثال تاع إسبانيا بوصول المسلمين يستعملوا الوسائل اللي خلتها الإمبراطورية الرومانية للتشييد، باغ اكزومبل لا ميسكيتا كاتدرال في مدينة قرطبة اللي موجودة حتى إلى يومنا هذا. المجتمعات التاريخية هذه تختلف حسب الأوضاع التي ولدتها، فكاين المجتمعات اللي ولدتها أوضاع مادية ستادير عنف، بيئة قاسية لازم تواجهها باستعمال المادة باش تتأقلم إليها أو باستعمال عامل إيديولوجي أي فكرة. يقول بلي العالم الاسلامي عبر الفكره تاع الامه الاسلاميه انطلاقا من الوحي سيتادير دو لا ريفيلاسيون تاع الميساج لمحمد عليه الصلاه والسلام عندها ان كاتاليزور وهي الفكره. تعريف المجتمع، يقول بالنبي باللي المجتمع ماشي اونيكمون ان كوندونسي تاع افراد دكسنا افراد، بل هي افراد مقيدة بثقافة واحدة وهي فعالية تربطهم علاقة مصلحة اجتماعية ذو هدف واحد، تحقيق الحضارة. والحضارة في فهم مالك بن نبي هي فكرة التعايش رغم اختلافاتنا. الفكرة عندها طاقة تاع إفراز. الإفراز سيتادير كي تجي الطاقة، كي تجي الفكرة الدينية واش تحقق؟ تقوم بإفراز ما بين ما هو حرام ما هو حلال. C'est-à-dire on identifie ce qui est interdit, ce qui est permis, ce qui est licite، ما هو من الطقوس، ما هو من العادات، ما هو من الوثني، ما هو من يؤدي إلى الارتقاء، ما هو من البنية الاجتماعية اللي راح تكون المجتمع المسلم. ويقول باللي الفكرة هذه راح تولد كما نقولوا 3 إليمون: نوع من الحركة، إنتاج أسباب لهذه الحركة، وتوجيه هذه الحركة. سيتادير لازم كل حركة تكون عندها هاجس، ولازم ننساوش باللي الحركة مقيدة بفكرة أول. سيتادير رانا في عالم أفكار. في لو شابيتر التاريخ والعلاقات الاجتماعية بالنبي يؤكد أن الروح الإنسانية سيتادير ليطا اللي تكون فيه الذاتية داخليا هي لو موتور دو ليستوار. وفي الصفحة 31 يكتب باللي ولادة مجتمع بأنها تاريخ يكتب بتحويل للذات وما يدور حولها من عالم أشياء، من عالم أفكار وعالم الأشخاص. لكن أسولا ساجوت أن كاتريام إليمون وهو لو ريزو دي ليزون سوسيال، شبكة العلاقات الاجتماعية. خاطش إذا انعدمت شبكة العلاقات الاجتماعية واش دير بهذوك الثلاثة الأولين؟ ما كاش علاقة اجتماعية. ويعطي مثال تاع انهيار الحضارة الإسلامية من الموحدين أو المملوك أو غيرهم من الحضارة. بغداد على سبيل المثال تنهار ماشي باسكو انعدمت عالم الاشياء وعالم الافكار تاعهم، كانوا في ازدهار تام، انعدمت علاقات لو ريزو دي ليزون سوسيال انعدم. نعطي مثال اخر بالامبراطوريه الرومانيه كي كانت تدخل في كل رقعه جغرافيه، اول شيء تقوم به سي ايريغي هذيك المنطقه الجغرافيه عبر مدى الطرقات. حد الان تروح لتيمغاد ولا جميله لي روت رومان مازالهم موجوده، على بالهم باهميه التنقل والعلاقات ما بين منطقه A ومنطقه B. انعدام شبكة العلاقات الاجتماعية يؤدي إلى خلق شيء بسيط لكن فعال على مدى زمان طويل، ويسميه في مصطلح لوم بوستال مواد، هي قابلية للاستعمار. بطريقة عامية جزائرية نقدر نقول لها باللي الريح اللي يجي يديك. هاد قابلية للاستعمار لازم لها فيديو لها وحدة كيف نجوزوا عليها باش ما نطولوش. نعاودوا نرجعوا إلى عالم الأفكار. عالم الأفكار يقول مالك بن نبي يقوم بفرز داخل الذاتية الإنسانية، يخرجوا من الانستان غريغار
سيتادير مقيد إلا بالغريزة الذاتية ونرجسية الذات، كهاجس واحد شخصيتي شخصيتي نفسي نفسي، إلى فكرة وقيل رانا في مجتمع وقيل لازم نلقاو فكرة تعايش وقيل لازم نتعاونوا كامل بور سيرفيفر. سيتادير تقوم ب تخفيض من معنويات النرجسية الفكرة. وهو الفكرة الأولى اللي ينطلق منها هي الملاحظة اللي صارت في فترة الوحي، سيتادير ظهور الرسالة المحمدية. وهذه الفكرة يعبر عليها بالنبي، يقول لك تكون في لي ريونيون، تكون في الألوان، سيتادير ان كومونيست كيما دوك يرمزوا لهم بالاحمر، ولا في فتره العباسيون الرايه تاعهم سوداء، ولا في فتره الامويين الرايه تاعهم بيضاء، ولا في فتره الارهاب كي كانوا الجيش طالع للجبال نسا كانوا يلبسوا الخمار الاحمر خويا العزيز. سيتادير حتى لا كولور دون ان ريزو دو ليزون سوسيال عندها معنى. دوك في الحراك سيبوزون واحد يخرج بدرابو تاع فرنسا، واش يديروا له؟ يكسترمينيوه. بصح كي تخرج بالدرابو اللون حمراء خضراء بيضاء، راك كيما نقولوا مقبول في تلك الرقعه الجغرافيه، دون سيت امبيونس، دون سيت كولتور، دون سيت استيتيك، دون سو موند ايتيك. ثراء كل المجتمعات عند بالنبي ما تكونش في عالم الاشياء في الماديات ولا في عالم الانسان، باسكو يقدر يكون ان كاتاكليسم باغ اكزومبل زنزله ولا يصدموا عليك المغول كلش ينعدم. لكن الثراء الاول، الثروه الاولى لكل المجتمع in your mind، عالم الافكار. لكن حتى اذا كان عالم الافكار على صيغه كما نقولوا ارقى صفه، كما قلت من قبل توجور لي بيبليوتيك تاع بغداد، كوردو، القاهره، لكن علاقه لو ريزو دي ليزون سوسيال، شبكات العلاقات الاجتماعيه منعدم، فلا تدوم الحضارة. لأن الحضارة تقوم عبر هاد لو ريزو، لا دونسيتي، لا كومبلكسيتي، ثراء هاد لو ريزو، شبكة العلاقات الاجتماعية اللي دوق نصوروها أطرافير لي ريزو سوسيو، فكرة فيسبوك جسدت في صفات أخرى كي فيرتوال لكن تؤدي إلى الحقيقة. هذه هي الفكرة ذو الأهمية القصوى عند بالنبي. العامل الديني في فكرة بالنبي يقول لك بلي العامل الديني حسب كلمة المعنى ريليجيون عنده هذيك الصفة تاع الرابط الاجتماعي، وعنده ديك الصفة تاع لا فيرتيكاليتي، يبحث إلى الارتقاء إلى الأعلى، ماشي الارتقاء داخليا. اللي يحب يقرا بالنبي عنده ان شابيتر تري انتريسون او تري كريتيك ناقد، يقول كيفاش صفه المسلم كي يكون قدام الجامع ولا في الجامع بالجمعه راهو على احسن صفه انسانيه، راهو يسمع، راهو خاشع، راهو في in the best mood mind. بصح غير يخرج من الجامع يعاود يرجع الى لي زانستان غريغر ديالو، يعاود يرجع الى الغريزه الاولى ديالو. اللي حب يقراها سي ما بين صفحه 50 و 53 من كتابه نيسونس دون سوسيتي. كما المجتمعات تكون عبر شبكة العلاقات الاجتماعية، دخول الفرد في المجتمع يكون بإفراز وش يسميه هو ان ريزو دو ريفلكس، سيتادير افعال لا اراديه. كما نقولوا احنا واحد يعطس تقول له يرحمك الله، ولا واحد يقول له السلام عليكم وعليكم السلام. نوعا من الادبيات، نوعا من الاخلاق، نوعا من المعنويات اللي تضمن هذيك لا كويزيون، الوحده الداخليه في المجتمع، وتضمن سورتو التعايش. لان الرغبه فوق ذلك لا نيسونس دون سوسيتي هي خلق الحضارة. ونعاود نقول ونأكد عند بالنبي الحضارة في الصفحة 101 من هذا الكتاب يديفيني كم القدرة في التعايش. دونك هاد العملية الإفراز هي سيت اون اوبيراسيون دانتيغراسيون et de désintégration، c'est-à-dire تنتجري كل ما هو إيجابي ويساعدك في هيكلة نفسك داخل المجتمع، وتنحي كل ما يقدر يضر داخل المجتمع. لأن بلا ما تقول كاين عقد اجتماعي يربطنا فرديا كيما رانا كامل داخل هذه البيئة اللي رانا عايشين فيها. في لو ديرني شابيتر تاعو وهو اسمه ريزو دي ليزون سوسيال اي كولونياليزم، عنده مصطلحين راح نأكد عليهم، هو فكرة الانتيليكتومان وفكرة لا كولونيزابيليتي. فكرة الانتيليكتومان يقول باللي الكولونياليزم، النظام الاستعماري يستعمل طبقة من المثقفين لكن ليسوا مثقفين. كلمة الانتيليكتومان كأنها شتم، تقليل من هذا الناس، يعطيهم ديرونجور، يبعتوهم كما يقولوا هما يرويو لا بون فوا، يقول لهم هاي ليك واش لازم تتبعوا سكون ابل دوك كيما الناس خرجوا في الحراك نو او بروباغانديست، نو او ايديولوج، سيتادير ايديو. لكن عندهم هذيك السمعه تاع الشهاده الجامعيه، عنده السمعه باللي كان اوبوزون في وقت السبعينات ولا الستينات. لكن يا ناس ما يغروكمش هاد الناس،
هدفهم ليس قيمي، ليس أخلاقي، هدفهم سياسي، وما أقبح السياسة. في الكولونيزابل يقول لك في لا كولونيزابيليتي عندك واحد لابتيتود كي يكون حنا عندنا مالوريزمون فينا شغل ما عندناش هذيك لافيناس تاع كي يكون الدعوه يجي لك على لي كوتي كي يجيك طونك كيدير الحس كيهاجمك بقوه تحس للعنف، لكن ذلك العنف الرمزي ذلك العنف اللي ما تشوفوش اللي ما تحسوش هذاك اون بوكو بلوس دو مال ادير كي اي لوريجين دو سا، شكون وعلاش اكي بروفيت لو كريم. لو ديرني شابيتر تاعو يحمل عنوان لا ديفونس دو ريزو دي ليزون سوسيال، حماية شبكات العلاقات الاجتماعية. ويقوم هذا الشيء بحاجة بسيطة، البحث عن التعايش، عن التعايش داخل هذه المنطقة الجغرافية اللي تربط كل الأفراد، لأن الفرد حينما يدخل داخل المجتمع لا يبقى فرد على طريقته الغريزية، لكن يرتقي، ما يوليش فرد، يولي عضو فعال في مجتمع في بيئة. دوك نديرو إسقاط على ماذا؟ على الحراك.